عرفتي مول الصداع داخل سوق راسو، شي وحدين غيخرج لهم العقل. دابا هذا الشيء هذا ما مسوق للسياده الوطنيه، ما مسوق، قال لك هذا هو السيادة الوطنيه، ما مسوق للشعب الجزائري، ما مسوق للجزائر، ما مسوق الكره. هذا بدا تسولي يقول لك انا ما ديش مع كره اصلا. هذا حاجة وحده اللي كيتسوق ليها، مرة مرة كيشوف التليفون واش دخلوا ال salaire باش يعيش هو عرفتي في سلام، عايش الحياة في الباماز. قال لك راه حقا تزوج وراه مشات كيدوز شهر العسل في باما. تخيل معايا تكون ما قاري بعد ديك صنعه وتدخل لواحد الدولة عامرة غاز وبترول تكحط دين ما عرفتي الغاز والبترول، بنادم كيضرب العدس. انا كنت كنضحك عليه كنقول ليه رخيص، ولكن ملي فهمت الاستراتيجية ديالو والله ما رخيص، اقسم لكم بآية الرحمن الا اغلى واحد كاين فوق الكره الارضيه. مرضي ربي عطاه داك الرزيق راه كياكل به. سير شوف اسير بقى بديك تيندوف اخويا على واحد 70 عام اخرى بصحتك وراحتك. ولا الرحمن رجاله والله يسر رجاله، عرفتي يخرجوها من فم السبع. وشوف هذا شطح ليا دولة قارة على قدا 45 مليون جزائري خدام عنده. عرفتي غتلقايهم دابا عندي في الكومونتيرات العبيد كيكتبوا لي عاش غالي الصحراء القرفيه. سير سير والله داير راسو ساهي زعما ماشي انا اللي.